سورة البقرة من لما ابتدأت بقراءتها وعرفت أثرها في حياتي ما عاد أفارقها. سلام يا جماعة، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. وأخيرا الفيديو المنتظر. آسفة إني طولت عليكم فيه، بس كان في عندي كتير انشغالات صراحة قبله. تجربتي مع سورة البقرة حابة أشارككم هذا الفيديو، بس قبل ما أشارككم هذا الفيديو وهي القصة ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة، اشتركوا بالقناة، وما تنسوا تشاركوني تحت بالتعليقات إذا إلكم أنتوا كمان قصة مع سورة البقرة أو كان إلها أثر في حياتكم. قبل ما أبدأ بهاي القصة حابة أحكي لكم إنه أنا مش شيخة وعلي أخطاء كتير وعندي من الأخطاء ما تكفيني، ويعني بتمنى إن شاء الله أكون أحسن وأحسن، بس هي مجرد تجربة أنا مريت فيها وصراحة حابة أفيدكم فيها، وعن جد يعني إلها أثر كبير. والحمد لله رب العالمين مش لحالي التزمت بسورة البقرة. سورة البقرة التزموا فيها أغلب أهل بيتي الحمد لله وكتير من صديقاتي. فبسم الله، يلا نبدأ بالقصة. القصة ابتدأت أول شيء طبعا حابة أشارككم فيه إنه أنا الحمد لله حفظت سورة البقرة من وأنا بالصف الخامس الابتدائي. كانت مدرستي عاملين نظام، كانوا عاملين نصف ساعة تيجي تقريبا من طابور الصباحي إلى قبل الحصة الأولى، هاي للحفظ والتسميع، فهاي شغلة كتير صراحة فادتني. الحمد لله حفظت سورة البقرة وأنا صف خامس خلصتها الحمد لله، فهاي شغلة الحمد لله يعني لهم أجر فيها، يعني الحمد لله رب العالمين. وكنا كل يوم الصبح بتذكر وقتها كانت المس الصبح تقرأ الآيات وإحنا نعيد من وراها لحتى نحفظها، واليوم الثاني نيجي نسمع. طبعا أخذ معي حفظها، هي تقريبا جزئين ونص سورة البقرة، أخذ معي حفظها يمكن من بداية الصف الرابع لنهاية الصف الخامس، لأنه كنت يعني صغيرة فكنت أحفظ مثلا صفحة في اليوم أو نصف صفحة في اليوم، وطبعا مع المراجعة. فالحمد لله على هاي الشغلة. هلأ لما كبرت الحمد لله ضلتني مستمرة يعني في حفظ أجزاء من القرآن الكريم، ولكن خليني أحكي لكم قبل كم سنة شو صار معي. كنت دايما الحمد لله حاطة في يومي ورد يومي اللي هو تقريبا 10 صفحات في اليوم أقرأ من سورة البقرة، لأنه إلها بركة كتير في حياة الإنسان. إلى طبعا ما صارت معي شغلة قبل كم سنة كانت هيك شغلة كتير صعبة صراحة، قاسية، تعبت من وراها كتير، صابني حزن شديد، يعني مثلي مثل أي بنت في هالعالم، يعني الإنسان بيصير معه ظروف أحيانا. هاي الشغلة طبعا أثرت على نفسيتي، أثرت على صحتي. الحمد لله مرت على خير، ولكن شو صار معي في وقت هديك الظروف وكيف قدرت إني أتعدى هديك المرحلة الصعبة. فأنا بهداك الوقت صراحة مرضت مرضى مرتبة، يعني مرضى غير معروفة. كانت فترة كتير كتير صعبة عن جد صراحة. أنا رح أحكي لكم هلأ هيك تفاصيل بسيطة، مع أنه أنا ما بحب صراحة أشارك يعني لحظات الضعف هاي اللي أنا مريت فيها مع الناس، بس بما أنه رح يكون فيها العلاج وإشي إيجابي فأكيد أنا ما رح إني أخبيها عنكم. بهداك الوقت من كتر الحزن الشديد اللي مريت فيه والنفسية التعبانة جدا كانت، صارت معي شغلة كتير غريبة. بطلت أعرف أنام نهائيا. جسمي صرت أحس إنه بلسعني من كل مكان، يعني زي الدبابيس، زي كأنه حدا عم بيغزني بدبابيس من كل مكان، يعني من كل مكان في جسمي، تخيلوا من الرأس إلى أسفل القدمين. هذا الشيء الشعور كان يصيبني وأنا نايمة وأنا صاحية، وحتى في حياتي اليومية بطلت قادرة أعيش حياتي الطبيعية بأي شكل كان. فوق الحزن وفوق الظروف الصعبة تخيلوا إنه أنتوا كمان صحتكم تتعب. كنت أفكر صراحة إنه هذا الشيء عادي وإنه جراء يعني هاي الظروف وبيروح وفترة وبتمرق، بس صار يوم عن يوم يزيد أكتر وأكتر لحد ما يعني خلاص بطلت قادرة أتحمل. صرت أحس إنه في كهرباء بجسمي من كل مكان. هلأ هي شو هي كهرباء الحقيقة مش كهرباء أنا ما بعرف صراحة، بس إنه أحس في شحنات كتير زائدة في جسمي تأثر علي سلبا على حياتي اليومية، على نومي، على أكلي، على طلعتي، على ابتسامتي، على راحتي النفسية، على كل إشي. المهم اللي صار إنه بطلت أقدر أتحمل. طلعت أنا وماما على المستشفى،
ودخلت رحت على دكتور أعصاب، لأنه قلت أكيد هاي المشكلة مشكلة أعصاب يعني. فدخلت على المستشفى، عملوا لي دخول، جلست مع الدكتور بيحكي لي، بلش يفحصني الدكتور. فأنا كنت أتخيل إنه إشي عادي يعني. فورا بعد ما فحصني لازم نعمل لك تخطيط دماغ، تخطيط جسم، لازم نعمل لك إدخال فوري، تخطيط للجسم كامل، تخطيط دماغ. أنا هون طبعا خفت إنه إيش في يعني، إنه أول مرة بحياتي يعني بصير معي إشي زي هيك. المهم دخلوني وعملوا لي تخطيط وكل إشي. طلعت في النهاية بمرض اسمه تليف العضلات. أنا أول مرة كنت عم بسمع فيه، ما بعرف شو هو. قرأت عنه كتير صراحة، حاولت أقرأ عنه. اللي قرأته إنه هو بيصيب فئة بسيطة من الناس جراء ظروف صعبة أو أزمة نفسية. المهم مو اسمه ولا شو هو، المهم كيف أنا بدي أطلع من هذا الإشي، الشعور اللي كتير بشع، الألم جدا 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 متعب وبشع كان. فطلعت من عند الدكتور بأدوية، مجموعة أدوية، كان من ضمنها أدوية اكتئاب، أدوية للشحنات الكهربائية، أدوية كتير أعطاني، أدوية بتهلك الجسم هلاك. بلشت أخذ هاي الأدوية لأني مضطرة، لأني ما عم بنام، لأني ما عم بعيش حياتي. فعليا كانت أول ليلة عن جد بنام فيها منيح بعد ما أخذت الدواء. بس كيف كانت نومتي؟ صرت أنام طول النهار وطول الليل، أقوم بس أصلي وقت الصلوات. تخيلوا، يا دوب حتى عم باكل لقمة في اليوم صرت. فهل هذا إشي طبيعي؟ هل هاي حياة طبيعية؟ معقول أنا أستمر في حياتي على الأدوية يعني مثلا؟ كيف أنا بدي أجتاز هاي المرحلة؟ موضوع ما كان سهل أبدا. اللي حوالي كانوا يقولوا لي سيبي الأدوية، حاولي إنك قاومي، بس صراحة كتير كان ألم شديد يعني. تخيلي تخيل أنت أو أنت هيك قاعدة وكل جسمك عم يلسعك دبابيس ولسع زي الكهرباء. شعور كان كتير بشع. وبصراحة مرضت كتير يعني في حياتي، مرضات معينة طبيعية، بس كانت هاي أصعب مرضى أو أصعب إشي أنا عن جد بمر فيه. المهم استمرت على الأدوية ما يقارب شهر شهرين، بالكتير 3 أشهر. صرت أعاني من أعراض جانبية، عصبية زيادة، توتر. إذا ما باخد الدواء أو بنسى أخد الدواء بصيبني توتر في الجسم مش طبيعي، أعصابي دايما متوترة، نوم كتير كتير كتير. يعني ببساطة الدواء دمرني. يعني هذه الأدوية أتخيل ما حدا بياخدها إلا بجوز اللي فوق 40 فوق 50. فإنه أنا بنت صبية يعني ليش بدي أخد هاي الأدوية؟ بهداك الوقت قررت إني أترك الدواء وأبحث عن طرق أخرى للعلاج غير الأدوية اللي بتتلف صحة الإنسان تماما. وهذا الشيء صح وعن جد يعني مش غلط الإنسان يدور على بديل للأدوية. الأدوية بتخرب الصحة، بتخرب جسم الإنسان، بتعمل له أعراض جانبية ما إلها أول من آخر. طبعا يا جماعة أنا بهديك الفترة بجانب المرض وبجانب الألم والحزن صارت معي شغلة تانية، إنه بلشت أسمع أصوات في البيت. بالليل أسمع أصوات أقدام بصراحة، يعني ما كنتش بدي أذكر هاي التفاصيل، بس على وعسى إنه يعني تفيد الناس إذا في حدا بيصير معه نفس الشيء يكون في العلاج موجود. يعني أصوات غريبة مخيفة لدرجة إني صرت أنام جنب ماما، ضليتني أنام جنب أمي سنين. يعني بعد هداك الشيء صار معي سنين، يعني ما يقارب تقريبا 3 سنين وأنا أنام جنب أمي. تخيلوا. الحمد لله من جديد يعني بجوز من سنة الحمد لله رجعت أنام بغرفتي لحالي، ولا قبل كنت أنام دايما جنب ماما من كتر ما أنا عن جد كنت تعبانة. فاللي صار إنه بهداك الوقت سمعت عن فضل سورة البقرة وبحثت، مع إني كنت أقرأ كل يوم منها 10 صفحات بس كان غير كافي بصراحة. سمعت عن فضلها وسمعت عن أثرها وسمعت عن قصص كتير صارت مع ناس تعالجوا من أمراض كتيرة بسورة البقرة، إنها كانت شفاء. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. في حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم: إن أخذها بركة وتركها حسرة
ولا يستطيعها البطلة. من البطلة؟ هم السحرة. يعني إذا أنت قرأت سورة البقرة في يومك على نوايا، أول شيء بركة لحياتك، تبارك برزقك، تبارك بحياتك، تبارك بيومك. تاني شيء تركها حسرة، يعني إذا أنت تركت قراءتها رح تتحسر. ولا يستطيعها البطلة. من هم البطلة؟ هم السحرة. يعني سمعنا قصص كتير. السحر مذكور في القرآن الكريم، العين حق والسحر موجود ومذكور وحق. ما بيقدر يمسك أي من أضرار السحر، أي من أضرار العين، الكيد، كيد الناس، كيد الشياطين. فأنا هون قررت ألتزم فيها هون وأجرب إذا فعليا رح تساعدني. والله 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 يا جماعة مش مشيخ الموضوع أبدا، هو تجربة شخصية، إنه هلأ مستحيل أتركها، وإن شاء الله إني ما أتركها. قد ما إنها غيرت في كل شخصيتي، صحتي، نفسيتي، عقلي، تفكيري، كل إشي. ابتدأت أقرأ سورة البقرة في هذيك المرحلة كل يوم كاملة بصوت عالي مسموع، على نوايا، على نية الشفاء، الرزق، البركة، شغلات كتير. والحمد لله رب العالمين بلشت أحس بأثرها. طبعا كتير ناس رح يحكوا لي إنه طويلة، صعبة قراءتها، مش سهل، وكيف تقرأيها كل يوم؟ مش سهل وطويلة. يا جماعة اللي بيكون عنده إشي معضلة، يعني أمر كتير صعب ومسيطر على حياته، وجع أو مرض مؤلم أو حزن، لما يلاقي العلاج بده بكل ما فيه إنه يلجأ له. فأنا كان ملجئي هو القرآن الكريم، سورة البقرة. ابتدأت أقرأها كل يوم على نوايا بصوت مسموع، يعني صوت عالي، وكانت بجانبي أنينة مي أحسن، يعني عشان إنه أشربها، إنه منيحة المية المقروء عليها، منيحة يعني بتساعد في العلاج والشفاء. فكل يوم التزمت فيها مع المعوذات صباحا ومساء، ومسح على الجسم كامل. هذا صار إشي أساسي في حياتي. بالبداية طبعا الموضوع ما كان سهل، إنه أتعود على قراءة 2.5 في اليوم، مش سهل. بس الحمد لله رب العالمين عقدت النية إنه أنا خلص بدي ألتزم فيها، وإن شاء الله إنه فيها العلاج، وعلى نوايا وبصوت مسموع. تذكروا الحمد لله صرت أخلص السورة كاملة في اليوم ب45 دقيقة فقط، زائد آيات الشفاء، يعني بقرأ آيات الشفاء من عدة سور والمعوذات، وأمسح على جسمي كامل. يا جماعة ما بتتخيلوا شعور المرض، الدبابيس اللي بجسمي صار يخف، نفسيتي صارت تتحسن، روحي صرت أحس بنقاء أكتر، فكري وعقلي صار يتغذى بالقرآن الكريم. برجع بحكي أنا مش شيخة، بس تجارب شخصية حاب أشارككم إياها بهدف إنه تكون إن شاء الله مؤثرة وتساعدكم. بالنسبة للأصوات، اختفت الأصوات، يعني بهديك المرحلة الحمد لله بطلت أسمع أصوات. طبعا بالنسبة لإلي موضوع الأصوات سمعته مرتين في حياتي، وأنا صغيرة وبهديك المرحلة اللي هي قبل كم سنة. وأنا صغيرة حكيت لكم بفيديو الصلاة إنه ابتدأت بالصلاة اختفت الأصوات واختفت شغلات كتير زي الكوابيس، أشياء كتير مخيفة كانت تصير معي. بس حكيت لكم كمان شغلة، إنه الصلاة وحدها أحيانا لا تكفي، أحيانا في شغلات غريبة يعني بتصير مع الإنسان، يعني أكبر من تفكيره، شغلات إحنا ما بنقدر نفهمها، شغلات موجودة يعني موجودة في كل مكان، أنتم فاهمين علي. فالحمد لله رب العالمين بهداك الوقت بصراحة أول ما ابتدأت بسورة البقرة اشتدت الكوابيس أكتر علي، اشتدت الأصوات أكتر، صرت أخاف أكتر، بس أصريت إني أكملها، صريت إني أنا ألتزم فيها كل يوم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الحمد لله الحمد لله التزمت فيها، صحتي تحسنت الحمد لله رب العالمين، حياتي، البركة في حياتي ازدادت الحمد لله. رب العالمين بحسه دايما معي، الله يحميني من كتير شغلات كانت ممكن تصير معي ويعني تحزني أو تأذيني. الحمد لله يعني أتخيل إنه هذا كان فضل سورة البقرة.
غير يا جماعة كان في هذيك الفترة عندي شعور بداخل قلبي اللي هو الغم والهم والألم الشديد والقبضة. والله هم شغلتين كنت ألجأ لهم: الصلاة، حكيت لكم بفيديو الصلاة، تاني شغلة سورة البقرة. لما أنهي يعني ما أعمل هدول الشغلتين والله جبل ينزاح عن قلبي، بتحسوا براحة غريبة، اطمئنان، روحانية، بصير عقلكم أكبر، بتصيروا تستدفئوا كل الشغلات الحزينة اللي أحزنتكم، كل الشغلات اللي أذتكم في حياتكم بتصيروا تستدفئوها، وتستدفئوا الناس اللي وصلوكم لإلها أو الناس اللي سببوا لكم إياها. فالحمد لله من بعد ما جربت، الحمد لله رب العالمين التزمت فيها، وأنا لليوم من ذاك الوقت إلى الآن وأنا الحمد لله بقرأها دايما. حتى بتعرفوا شغلة، اليوم اللي بمر علي وبحس حالي مثلا مش قادرة أقرأها، نفسيتي بتتعب، بحس بغم جوا قلبي، خلص صارت جزء من حياتي. يعني زي كيف الراح ملازمة للإنسان، هيك والله هيك. الحمد لله على هذا الشعور، الحمد لله على نعمة قراءتها وبركتها في حياتي. كتير سمعت قصص ناس كان سبب شفائهم من أمراض كتيرة سورة البقرة، ومن العين ومن الحسد ومن السحر. الرسول صلى الله عليه وسلم حكى: لا تجعلوا بيوتكم مقابر فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. الشياطين ما بتقدر تدخل على البيوت اللي تقرأ فيها سورة البقرة. ركزوا، اللي تقرأ فيها سورة البقرة، مش المسجل اللي شغال بسورة البقرة، اللي تقرأ. ما بقدر على الإنسان اللي متحصن بسورة البقرة وبالقرآن الكريم. فهي بالتالي بتطرد الشياطين، تطرد الوسواس. الوسواس اللي بيسألوني عن الوسواس، سورة البقرة، سورة البقرة يا جماعة. ومعروف طبعا إنه القرآن الكريم كله بركة، لكن سورة البقرة سيدة البركات. ورح تمروا كمان أثناء قراءتكم لسورة البقرة، حتمروا على قصص الأنبياء، رح تستمتعوا كتير وإنتوا عم تقرأوا. اتدبروا الآيات، ما تقرأوا بس هيك قراءة من دون فهم. رح تمروا على قصص من قصص الأنبياء، منها قصة سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل عليه السلام في بناء الكعبة المشرفة. رح تشوفوا كتير عبر، رح تستمتعوا، رح تحسوا القرآن بكل آية بيواسيكم في حزنكم، بيواسيكم بألمكم، بيواسيكم بمرضكم. كمان حتلاقوا قصة سيدنا آدم عليه السلام وحواء لما كانوا في الجنة وأغواهم الشيطان وأكلوا من الشجرة ورب العالمين نزلهم على الأرض. حتلاقوا كمان قصة بقرة بني إسرائيل اللي هي أصلا سميت سورة البقرة على اسمها. والله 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 كل ألم مريت فيه في حياتي، كل حزن، ما كان يواسيني إلا شغلتين، هم الصلاة والقرآن الكريم. القرآن الكريم أثناء قراءته، وأحيانا لما أكون مشغل القرآن الكريم أو مثلا طلعت بتاكسي أسمع آيات من القرآن الكريم أو في أي مكان، والله تيجي آيات أحيانا تواسيني في حزني، تواسيني في ألمي. فالحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن الكريم. شغلة تانية بدي أحكي لكم إياها، لما يصيب الإنسان حزن شديد أو يصير معه تجربة كتير صعبة، بيحتاج الناس توقف جنبه، صح؟ يحتاج يرن على صاحبه باليوم بجوز 10 مرات يشكي له ويبكي له، بيحتاج يقعد مع أهله ويسمعوا له، بيحتاج كتير شغلات، بيحتاج يحس إنه الناس معه واقفة جنبه. بس بصراحة لما ابتدأت بقراءة سورة البقرة حسيت حالي تخليت عن هذا الشعور، صرت أحس حالي مو بحاجة حدا بجانبي، صرت أحسها إنها هي عن جد صديقتي، أنيستي، سعادتي، اطمئناني، راحتي من الداخل من جوا. صرت أحس إنه رب العالمين معي دايما. أستشعر بشكل غريب بقدرة ربنا، بوجود ربنا. كل آية أنت بتقرأها بالقرآن الكريم، خصوصا بسورة البقرة، آيات التمكين، آيات الاستشفاء، آيات التخفيف عن ألمك وحزنك. يا الله شو بتحس حالك أنت رب العالمين معك، مش بحاجة حدا، خلص أنت رسالتك واصلة لربنا، وجعك واصل لربنا، حزنك، ألمك، مرضك، كل شيء أنت عانيته موجود عند ربنا. فكل آية كنت أمر فيها بسورة البقرة أقرأها، أحيانا تدمع عيني، أحيانا أحس إن آية بتحكي عني أو الآية بتخاطبني. يا الله الشعور شو غريب وشو حلو وشو بيريح. متخيلين عظمة الشعور إنه أنتوا لما تقرأوا القرآن وآيات القرآن، هاي الآيات نفسها هي كلام ربنا. ربنا بيخاطبكم في الآيات، بيخاطب ألمكم، حزنكم، مصائبكم.
فهاي كانت تجربتي مع سورة البقرة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. إذا عجبتكم القصة، إذا عجبكم الفيديو، ما تنسوا تنشروه بين أصدقائكم، الناس اللي محتاجين يعرفوا هاي القصة لحتى يبتدئوا بقراءتها. لعل وعسى إنه عن جد يكون تأثيرها إيجابي، لعل وعسى كتير من المرضى إنه يستشفوا فيها. شاركوا هذا الفيديو، ما تبخلوا عن الناس اللي بتحبوهم. إن شاء الله راح أحكي لكم قصص كتير حلوة. وأنا حبيت أحكي لكم شغلة، إنه أنا هلأ ابتدأت معكم قصص سلسلة كان يا مكان. كانت الفيديو الماضي اللي هو قصة الصياد والملك والظلم، ورح أبتدأ معكم سلسلة قصص قصيرة غير القصص الواقعية اللي صارت معي اللي رح بحكي لكم إياها هلأ. رح أبتدأ معكم سلسلة قصص قصيرة، بتمنى إنه تدعموني فيها وتستفيدوا منها، لأنه صراحة كتير فيها عبر وكتير مهم إنه نسمعها في حياتنا، لعل الإفادة تعم على الكل. فهاي كانت قصتي مع سورة البقرة. ما تنسوني من دعمكم ومحبتكم، ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة، اشتركوا بالقناة. إن شاء الله رح أبذل كل جهدي لحتى أكون ذات أثر بحياة كل شخص عم بتابعني. اشتركوا بالقناة وما تنسوني من دعمكم ومحبتكم. سلام.